كل الرفايع اللي هتشوفوها دي ب20 يورو بس، وعشان كده انا عملت 2 باكي من اكونتين مختلفين، كل واحد عملت ب70 يورو حاجات، دفعت 20 يورو بس. كان نفسي اجرب بتاعة الورق العنب دي، وكمان شوفوا بتاعة البرجر دي كانت حلوة قوي، انا بحبها بصراحة. كان عندي واحدة بس بلاستيك، وقلت لازم اجيب واحدة تكون يعني استانلس كده وتكون كويسة وكبيرة على فكرة، والورق بتاعها كمان جاي معاها. على فكرة سايبه لكم الكود اللي هتكتبوه في البحث على شي ان علشان تاخدوا ال70 يورو حاجات وتدفعوا 20 يورو بس. لازم يكون الاكونت جديد، او ممكن تكوني اكونت بس ما عملتيش عليه اوردر من بقالك كتير. جربي الكود اللي هكتبهولك على الشاشة، هو ده اللي هيديكي 70 يورو حاجات وتدفعي 20 يورو بس. جبت ديت علشان البيض اقطعه كده سلايس صغيرة، او حتى كمان يعني قطع كده هتبقى حلوة قوي. شوفوا بقى دي الاختراع فعلا، لان انا عندي السريري بتاعي من النوع اللي بيتخزن فيه حاجات، يعني بيترفع ويتخزن، فما بعرفش اجيب تحت السرير كويس، وقلت ديت اللي هتنقذني فعلا. جاي معاها 3 غيارات، وهي طويلة قوي، شايفين طويلة، بتجيب السرير كله ما شاء الله، وبتجيب كل الاماكن اللي ممكن تكوني مش عارفة تجيبيها. نازلين مصر بقى وعايزين نوزن الشنط، فقلت لازم اجيب كمان ميزان للشنط، عندي واحد في مصر وسايباه، وقلت هجيب واحد كمان هنا كمان في ايطاليا. بمناسبة الموازين قلت هجيب واحد كمان للمطبخ، لاني بحتاجه جدا في المقادير، وبحب ان انا اوزن الحاجات مظبوط. ده ممكن يتغسل، يعني انا جبته مخصوص انه ممكن يتغسل تحت الحوض. الاختراع الهايل بقى، سيبك من المقاوير اللي هي احنا بنجيبها التقليديه بتاعتنا بتاعت مصر، ديت المقوار اللي انت بتستخدميه لكل الاشكال وكل الاحجام، يعني الحجم الصغير والحجم الكبير، للبتنجان وللكوسه وكل انواع الحاجات اللي انت عايزه تقوريها. بصوا بقى الاختراع الهايل ده، منظم تحفه يا جماعه. انا كل اللي بوريه لكم دي اختراعات انا اكتشفتها على شي ان. ما عنديش رفوف في الدولاب، لما جيت اجيبه من موندو كونفينينس ما كانش فيه رفوف، استخدمت ده تحفه. شوفوا بقى دي استانلس، يعني ولا خشب هيتقطع مثلا، ممكن يتحط يبقى في الاكل، او كمان ممكن يكون بلاستيك. لا ده حلو قوي. وريتكم قبل كده في مشترياتي كنت جايبه المنظم ده للغطيان، كان بلاستيك ما كانش حلو خالص ومش عملي. انا جبت ده الاستانلس، تحفه يا جماعه، بيتصغر ويتكبر براحتك خالص. بصوا بقى الاختراع الحلو ده، هسيبه لكم مفاجأة، لاني انا لسه هصور لكم فيديو تاني عن الحاجات والمفروشات اللي جبتها. ده لحاف على فكرة للأطفال، هصور لكم كل الملايات اللي جبتها. دي بقى اللي انخدعت فيها خدعة، المفروض انها اصلا باين انها مخدات، جات لي اكياس مخدة بس. شوفوا بقى الباكو التاني احلى من الباكو الاولاني مليون مرة. انا مش عارفة اوصلكم الفيديو واخليه على 2 بارت 2، ولا اسيبه كله كده كامل. هوريكم دي والباقي هخليه لكم بارت 2. دي احلى حاجة انا جبتها يا جماعة، ديت كان للقهوة، لكبسولات القهوة، وحطيتها جنب المكنة بتاعة القهوة، تحفة. ومكنة القهوة اعمل لكم عنها ريفيو، لاني اشتريتها برضو من شي ان، سعرها كان حوالي 25 يورو، انا جبتها بالكود برضو. تحفة يا جماعة، بتعمل كل الاشكال بتاعه القهوه، وهعمل لكم عنها ريفيو قريب. كل كبسولات القهوه مكنه القهوه دي بتستخدمها، يعني مفيش احسن من كده. اي كبسوله هتشتريها هتشتغل على مكنه القهوه بتاعتي. شايفين الكبسولات الصغيره والكبيره، وكل الكبسولات هتشتغل على مكنه القهوه اللي هوريها لكم دي. بصوا اللي هناك دي لسه هنظمها وهعمل لكم عنها ريفيو حلو قوي. استنوني في بارت 2.